بداية الألفينات، اسم واحد كان كيخلي البوليس والديوانة على الأعصاب ديالهم: منير الرماش، ولد الشمال اللي عرف المفاتيح ديال البحر قبل المفاتيح ديال الطريق. الخطة ديالو كانت بسيطة ولكن ذكية: ممرات بحرية قصيرة، زودياكات كطير فوق الموج، وشبكة ديال المخبرين في كل بلاصة. ماشي غير البحر، حتى البر كان مبرمج. les cartes SIM كيتبدلوا كل نهار، الكودات وحتى الكلمات السرية، ومواعيد ما كتعرفها حتى للساعة. الفلوس كتجري بحال الماء. ولات الشبكة ديال الرماش كتخدم بالحساب، كل واحد وعلاش مسؤول، وكل شيء ساكت، حيت خطأ واحد كيعني الغرق للجميع. ولكن اقوى الشبكات كيتسرب لها الشعرة، وديك الشعرة كتكون كافيه باش تطيح الشبكة. عمليات مطولة، تتبع وتسجيلات، وصدمة في النهاية. السقوط ما كيجيش غير في نهار واحد، كيجي تراكم تفاصيل. نهار تشد الرماش تبدلات الموازين وتسدات بزاف ديال البيبان اللي كانت مسطعه الدولة. بغيتي الحلقة الكاملة بالقصة من الاول للاخر؟ خلي لايك وكتب كمل القصة في التعليقات.